Bonjour mes élèves, comment allez-vous avec vous, Monsieur Rifat Kamel, le professeur de sciences? Aujourd'hui, on va continuer la leçon de l'appareil digestif. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مسيو رفعت كمال. النهاردة إن شاء الله هنكمل الدرس بتاع الاباري ديجستيف، الجهاز الهضمي. واحنا خلصنا تقريبا كله ما عدا حتة صغيرة خالص اللي هو الاباري ديجستيف ديز انيمو. طيب، عندنا طبعا شرح بسيط خالص في الأول. Le corps humain et l'animal ont besoin de nutriments pour produire de l'énergie. يعني ايه الكلام دوت؟ يعني جسم الإنسان والحيوان بيحتاجوا العناصر الغذائية علشان ينتجوا الطاقة. طبعا الإنسان محتاج عناصر غذائية عشان ينتج الطاقة. احنا قلنا قبل كده علشان يعرف ياكل ويشرب ويمشي، أي نشاط بيعمله محتاج هو انرجي علشان يعرف يعمل أي حاجة، وكمان محتاج انرجي للأجهزة الداخلية. نفس الكلام في الأنيمال برضو بيحتاج النيوتريمون علشان برودوير دو الانرجي، عشان نفس الكلام يعرف يتحرك ويمشي ويشغل الأجهزة الداخلية اللي في جسمه. طيب، l'appareil digestif des chiens est similaire à l'appareil digestif des vaches. يعني عندنا الجهاز الهضمي بتاع الكلب أو الكلاب بتكون مشابهة جدا بالاباري ديجستيف دي فاش، بالجهاز الهضمي للأبقار، dans certains spas، في أوجه كتيرة أوي. et il est également similaire à l'appareil digestif chez l'homme. وكمان هما الاتنين متشابهين بالاباري ديجستيف بتاعة الإنسان. يعني الجهاز الهضمي متشابه في الحيوان والإنسان، متشابه في الحيوان في الكلب وكمان البقر وكمان الإنسان، 3 متشابهين. طب متشابهين في إيه؟ l'appareil digestif des vaches et des chiens commence par la bouche et se termine par l'anus. يعني الجهاز الهضمي في البقر والكلب بيبتدي من الفم وبينتهي بالأنيس، فتحة الشرج. l'appareil digestif des animaux s'adapte au type d'aliments qu'ils mangent. يعني الجهاز الهضمي للحيوان بيتأقلم على حسب الأكل، الغذاء اللي بياكله. فعلى حسب الغذاء الجهاز الهضمي بيختلف شوية شكله. l'appareil digestif d'une vache diffère de l'appareil digestif d'un chien ou d'une personne. طبعا هو هما متشابهين الجهاز الهضمي في الحيوانات والإنسان، ولكن طبعا الجهاز الهضمي في البقر بيبقى مختلف عن الجهاز الهضمي للحيوان، للشيان، للكلب أو للإنسان، في اختلافات طبعا. هم طبعا كلهم متشابهين في حاجة واحدة، إن هم بيبتدي بالفم وبينتهي بفتحة الشرج لانيوس، لكن في اختلافات في النص. دلوقتي هنعمل ايه؟ comparaison entre l'appareil digestif بتاع الفاش والاباري ديجستيف بتاع الشيان. طبعا احنا عارفين الاتنين خلاص. احنا الاباري ديجستيف بيبتدي بالبوش في الاتنين وينتهي بالانيس هما الاتنين. طيب اللي هنعمل مقارنة بينهم comparaison الاتنين بقى. النوريتور يعني الغذاء بتاعهم، طبعا الفاش بتتغذى على القرب، على الحشائش، لكن الشيان بتغذى على ايه؟ على الفيوند، على اللحمة. طيب الاباري ديجستيف شكله ايه؟ الاباري ديجستيف بتاع الفاش لون، بيكون لون يعني طويل. الجهاز الهضمي، بصوا في الصورة هنا هتلاقي الجهاز الهضمي، بصوا حاجة كبيرة قوي، هتلاقي حاجة كبيرة قوي. الجهاز الهضمي بص حاجات كتيرة قوي وطويلة. تمام. وايه تاني؟ الا 4 استوما، وعنده 4 استوما، 4 استوما، في 4 معدة عنده. والليرب ايه ديفيسيل ديجيري، هو عنده 4 معدة. ليه وطويل؟ ليه الجهاز الهضمي بتاعه؟ علشان القرب، الحشائش بتكون ديفيسيل ديجيري، يعني صعبة في الهضم. طيب
في للشيان بقى الاباري ديجستيف ماله بلو كور يعني قصير، وعنده ان سول استوما، عنده استوما واحدة بس، ولا فيوند اي فاسيل ا ديجيري، واللحمة او اللحمة اللي بياكلها يعني بتكون سهلة في الهضم. تمام، عشان كده هو عنده الجهاز الهضمي صغير وعنده استوما واحدة، لكن البقر عنده استوما قطر استوما وعنده جهاز هضمي طويل كبير، علشان القرب اللي هو بياكلها بتكون ديفيسيل في الايه في الديجيري اديجيري. طيب الاختلاف برضو في الليدون في الاسنان. بصوا هنا هتلاقوا الاسنان بتاع البقر se compose d'incisives orientées de l'avant، يعني عندها قواطع أمامية كده، عندها أسنان بص قدام كده. طب ليه ديت؟ pour bien attraper l'herbe le couper et le manger، يعني علشان تقدر تمسك الحشائش وكمان تقطعها وتاكل. لازم يكون عندها صف كده قدام، حاجات كتيرة كده قدام، أسنانها تبقى صف قدام. لكن في الشيان بتبقى الأسنان عنده les dents pointues مسننة. طب ليه؟ pour couper la viande de leur proie et la déchirer، علشان يقدر يمسك اللحمة بتاعة الفريسة بتاعته ويقدر يقطعها. لما يجي ياكل لحمة يعرف يقطع اللحمة ديت، فلازم يكون عنده les dents pointues. طيب يبقى احنا دلوقتي خلصنا الجزء الصغير بتاع الاباري ديجستيف، الباقي اللي هو بتاع ليزانيمو. ودلوقتي ان شاء الله هنحل اسئله كتير على الاباري ديجستيف. اول كيستيون بيقول choisissez la bonne réponse. Le processus de digestion commence dans le، هنختار بوش ولا استوما ولا اوسوفاج ولا اندستين جريل. يعني العملية بتاعت الهضم بتبتدي بإيه؟ بالبوش ولا استوما ولا أوسوفاج ولا اندستين؟ طبعا هتبتدي بالبوش. أول حاجة بنبتدي بيها بناكل يعني البوش أول حاجة في الجهاز الهضمي. طيب le نقط aide à mélanger et à broyer les aliments، ايه اللي بيساعد في خلط وطحن الغذاء؟ طبعا عندي استوما ولا لونج ولا دون ولا البي والسي مع بعض، لونج اي دون. طبعا اللي بيساعد على هضم، اللي بيساعد على خلط الغذاء وتفتيته او طحنه طبعا هو ايه؟ اللونج وكمان الدون مع بعض. اللونج دوت بيعمل ميلانج والدون بيعمل برويي. نمرو 3 point permet aux aliments de passer du pharynx à l'estomac، اللي بيسمح للغذاء ان يعدي من البلعوم pharynx بلعوم للمعدة. ايه هيبقى اوسوفاج. نمرو 4 la taille de l'intestin grêle est d'environ، بيبقى الأمعاء الدقيقة تقريبا طولها قد ايه؟ هيبقى طولها 6 متر. Le point est responsable du processus d'absorption، ايه المسؤول عن عملية الامتصاص؟ طبعا هيكون ايه؟ الاندستين جريل. طيب بعد كده le point est أو sont responsables du broyage des aliments et de leur mélange avec de la salive، اللي بيبقى المسؤول عن الطحن الغذاء وكمان خلطه باللعاب، السليف اللعاب. طبعا عندي دون. طيب les dents des chiens sont pointues parce qu'elles، les أسنان الكلب بتكون مسننة عشان manger de l'herbe ولا manger de la viande ولا boire de l'eau ولا A et B؟ طبعا علشان manger de la viande. Les vaches ont les dents droites parce qu'elles mangent
طبعا الفاش بتاكل ايه؟ herbe. طيب السؤال اللي بعد كده corriger les mots soulignés dans chacun des éléments suivants. عندنا كلمة تحتيها خط وعاوزين نصحح نعمل كوريجي للكلمة ديت. أول حاجة مكتوب le système digestif du chien a plus d'un estomac. بيقول لك الجهاز الهضمي للكلب بيكون في عديد من الاستوما من المعدة. طبعا لأ، دوت عندنا الفاش مش الشين خالص. بعد كده le processus de digestion commence dans l'estomac. يعني العملية بتاعت الهضم بتبتدي بالاستوما. طبعا غلط، بتبتدي بإيه؟ باللابوش. بداية الهضم من اللابوش. La salive est responsable du broyage et du mélange des aliments. اللعاب هو المسؤول عن طحن وخلط الغذاء. طبعا غلط، عندي les dents هو المسؤول عن الكلام دوت. Les chameaux stockent de la nourriture dans leurs jambes. يعني الشامو بيخزن الغذاء في الجنب. طبعا غلط، بيخزن الغذاء فين؟ la poisse. La nourriture est complètement digérée dans l'estomac. يعني الغذاء بيتهضم تماما في الاستوماع. طبعا غلط، فين؟ في الانتستين غريل. L'intestin grêle mesure 60 mètres de long. يعني طول الانتستين غريل 60 متر. طبعا غلط، هي 6 متر. السؤال اللي بعده donner un raison pour. عاوزين سبب للي بيحصل دوت. Les chiens ont des dents pointues. Les chiens عندهم dents pointues pour couper la viande de leur proie et la déchirer. طبعا عشان تقطع اللحمة بتاعت الفريسة بتاعتها وتقطعها قطع صغيرة. طيب نمرو 2 présence de dents et de langue à l'intérieur de votre bouche. ليه موجود عندنا الدون واللونج انتريور في الداخل الفم بتاعنا؟ طبعا عشان يحصل ايه؟ broyage et du mélange des aliments. عشان يطحن ويقلب الأكل اللي جوه. طيب numéro 3 le système digestif des vaches est lent et a plus d'un estomac. يعني الجهاز الهضمي بتاع البقرة بيكون طويل وكمان عنده كثيرا من الاستوماع، عدة استوماع. ليه؟ علشان pour l'herbe est difficile à digérer. علشان القرب بيبقى صعب فين؟ في الهضم بتاعها. السؤال اللي بعده mentionner l'importance de chacun des éléments suivants. يعني اذكر أهمية كل من العناصر التالية. شوف عندنا كلمة les dents مهمة في ايه؟ les dents مهمة علشان ce sont responsables de broyage et du mélange des aliments. الأسنان هي المسؤولة عن طحن وخلط الغذاء. طيب ايه الأهمية les dents pointures du chien؟ les dents pointures des chiens علشان les chiens couper la viande de leur proie et la déchirer. عشان الأسنان بتاعت الكلب بتقطع اللحمة la viande وبتاعت الفريسة بتاعتها وتقطعها حتت صغيرة. طيب عاوزين أهمية لا بوس دو شامو. السنم أو ظهر الشامو، الحتة العالية ديت السنم، إيه أهميتها؟ طبعا علشان pour réserver la graisse pour supporter la soif et la faim une longue durée. عشان تحتفظ أو تخزن الجراس الدهون اللي ديت عشان يتحمل العطش والجوع لفترات طويلة. طيب وبكده نكون خلصنا اصلا اللسون بتاعنا بتاع الاباري ديجستيف، وبكده خدنا اسئلة برضو عليه وخلصنا اسئلة كتيرة عليه. وان شاء الله هندخل في الدرس اللي بعده
l'appareil respiratoire. ولو عندكم أي سؤال ابعتولي على الجروب اللي موجود بتاع التليجرام، واللي موجود برضو الجروب اللي موجود على الفيسبوك. لو عندكم أي سؤال محيركم ابعتولي على طول وأنا بجاوب. وإن شاء الله تكونوا استفدتوا بالحلقة ديت. وأوروفوار، مع السلامة.